Donc, salam alaikum. Donc, le cours les éléments correctifs du coût de production. غادي نتكلم principalement على les encours ou les déchets, les rebuts ou bien les produits dérivés de la production كيفاش غادي نقوموا بتقييم ديالهم ولا نعطيوهم قيمة مالية واشنا هي علاقتهم مع لو كو دو برودكسيون. دونك كيف كتشوفوا في لو تيتر كاتب لي زيليمون كوريكتيف، ستادير غناخد لو كو دو برودكسيون ديالي وغادي نقوم بالتصحيح ديالو، باعتبار لي دوني اللي كيكونوا عندي في ليكزارسيس ولا على حساب لا رياليتي ديال لونتربريز. دونك بسم الله. Donc, عندنا les cas particuliers de coût de production ou les techniques d'évaluation recommandées. يعني كيفاش غادي شنو هما لي ميثود اللي كنعتمدوهم في الاغلب ملي تنبغيو نديرو ليفالواسيون ديال هاد لي cas particuliers. Donc, comme exemple d'introduction, donc imaginez qu'on est dans une entreprise qui produit des pâtes de pizza à partir de la farine comme matière première. C'est-à-dire que soit on dit la farine, quand ça y est les pâtes de pizza. Donc après le mélange avec les autres ingrédients, on aura une pâte mouillée, une fezga. Si on veut après cette étape arrêter la production et la continuer le lendemain, ici on est en face à une production en cours. Et là je peux une production en cours. حيت في هذه اللحظة هذه ما عنديش pâte pizza produit fini وما بقاش عندي la farine tel qu'il était. كيف كانت farine poudre. ما عنديش لا فارين بودر اللي هي ماتيير بروميير وباقي ما حصلتش على لا بات بيتزا كوم برودوي فين. دونك انا جو سوي ا مي شما ولا انا فت ليطاب ديال الماتيير بروميير ولكن باقي ما وصلتش لا بارتي ديال ليطاب ديال برودوي فيني اللي هو بات دو بيتزا. دونك هنا في هاد ليطاب هادي هنا كاين كنقولوا سي اون production en cours, c'est-à-dire une production inachevée ou la non terminée. Une production non terminée ou la inachevée. Mais si lors de sa cuisson, cette production s'est brûlée, il devient un déchet. On a les déchets, on a بالنسبة للentreprise, la production ما غاديش تبقى عندهاش استعمال. Donc dans l'entreprise n'a pas l'utilisation, c'est-à-dire on va plus travailler avec cette pâte اللي هي brûlée. Mais si cette production s'est cuite uniquement un peu plus de la norme technique, on peut parler dans ce cas de rebut. حيت كاين des clients اللي كيقول لك اودي غادي ناخذ من عندك هذا لو برودوي، سي فريمون غناخذوش لو برودوي بالثمن ديال بات بيتزا اون بوني دو فورم كونفورم، غناخدها من عندك بقل. ولا نقدروا حنايا على الانتيريور ديال لونتربريز نمشيو نخدموا بها. دونك ماشي ما عنديش استعمال، لا عندي استعمال ليها ولكن بواحد الشكل اخر. دونك اون فوا كيولي عندي استعمال ولا نقدر نكوميرسياليزيها افيك ان بري انفيريور، دونك هنا كنتكلم على ان روبو. دونك grosso modo هادشي اللي كيدور عليه هاد لي كا بارتيكولي دو كو دو برودكسيون. Donc, comme définition, les encours, c'est une production en cours de formation. دخلت le processus de production ولكن باقي ما كملتش le processus. حاصله une partie entre les deux bornes, c'est-à-dire la borne ديال départ et la borne ديال l'arrivée. La borne ديال départ matière première ما بقاتش. La borne ديال l'arrivée produit fini باقي ما وصلتش ليها. دونك في هذا لو بروسيسوس ما حتى حاصله في هذا لو بروسيسوس في الوسط. دونك كنتكلم على une production en cours. Les déchets, ce sont des produits obtenus lors du processus où l'entreprise n'a pas l'utilisation. في هذه الحالة هذه، في هذه اللحظة هذه فاش كنحصل على لو ديشي كنعتبر انه القيمة ديال هذا لو ديشي اي نول، ما عندوش القيمة، صافي كنحط ليه القيمة ديالو كنعتبرو انه زيرو. Pour les rebuts, donc un rebut c'est un produit qui ne correspond pas aux normes de qualité de l'entreprise.
qui ne correspond pas aux normes de qualité de l'entreprise. مثلا عندنا لا بات اللي تكلمنا عليها خصها تكون دوغي، وهذاك اللون الذهبي اللي خصو يتعطاها كنعبروه. مثلا حنا عندنا واحد لو دوغري اللي كنقولوا مثلا جو دي نابورت كوا 10 عند واحد الكوفيسيون 10. حنا مثلا دابا في 10.3 10.3 c'est vrai c'est pas la qualité ديالنا، ولكن فات بالنسبه لنا حنا كيبان لنا سي ان برودوي روبي، ولكن واحد اخر يقدر يقول لك لا سيدي انا بغيت هذاك البرودوي هكاك ما عنديش مشكل، ونقدروا مثلا نخدموا به pour un autre produit à l'intérieur de l'entreprise. Donc هذا كيتسمى un rebut. علاش؟ حيت ne correspond pas aux normes de qualité de l'entreprise. هو راه هذا لو برودوي راه il fait l'affaire، راه خدام ما عندوش المشكل، ولكن pour les normes internes ديال l'entreprise de qualité ديالها اللي كتعتمدهم باش دير داك المنتوج ديالها il n'est pas conforme. Les techniques d'évaluation recommandées. Donc شنو هما les techniques اللي غادي نعتمدوا عليهم واللي كيوصيوهم باش دار l'évaluation ديال هاد les éléments اللي قلنا بثلاثه، c'est-à-dire la production en cours ou là les déchets ou là les rebuts. Pour les déchets, pardon, pour les encours, on a deux méthodes. La première méthode, كنعتمدوا فيها على la méthode ديال le coût complet, c'est-à-dire كنمشي كندير لا شارج الاولى زائد لا شارج الثانيه لا شارج الثالثه ايتترا حتى كنسالي لي شارج كنقول فوالا هذا هو لو كو دو برودكسيون ديال. ولكن في هذه الحاله هذه سوبوز انهم يكونوا عندك دي شارج bien défini, c'est-à-dire maintenant j'ai consommé tant de matières premières, c'est ce qu'on indique en équivalent de dirham. J'ai consommé tant de main d'œuvre, c'est ce qu'on indique l'équivalent d'ILA en dirham. Donc là, كنبدا ناخذ دوك les éléments ديال qui constituent le coût وكندير لهم le total. Donc hier le premier point qui dit que si une entreprise a suffisamment les moyens pour évaluer les consommations exactes des encours, leur coût est alors calculé par la totalisation des charges concernant, c'est-à-dire l'accumulation des charges. Quand on a la charge l'oula, la charge الثانية, la charge الثالثة, la charge الرابعة. ولكن ça suppose qu'il y ait le niveau très poussé باش l'entreprise تكون قادرة انها تعطيني القيمة ديال la consommation من chaque charge. Deuxième procédé ou la الطريقة الثانية اللي غادي نقدروا نحسبوا بها ولا نعطيو بها قيمه ديال هاد لي زونكور هي فاش لونتربريز كدير ليفالواسيون ولكن اعتمادا على واحد لا نورم كيقول لك مثلا un produit fini il consomme tant de matières premières tant de main d'œuvre tant de charges indirectes في l'atelier فلان tant de charges في l'atelier فلان etc. donc يعطيك la liste bien définie كيقول لك la norme c'est-à-dire بشحال تيتقام en moyenne هذاك le produit. وكيجي من بعد كيقول لك حنا on va travailler par équivalent au coût de production. يعني الا كيكلفني هذا الشيء pour un produit fini يعني دوز 100% ديال لا برودكسيون سالم البروسيسوس à 100% غنشوف انا هاد لا برودكسيون ديالي شحال وصلت. الا وصلت 60% دونك جو في prendre 60% ديال لا شارج، الا وصلت 70% 70% ديال لا شارج ايتترا حتى كنحسب l'accumulation كنرجع لا ميثود ديال l'accumulation des charges ديالي. Donc exemple ديال l'évaluation par équivalent de produit achevé. Donc هنا عندنا l'exemple مثلا ديال la société M77K présente les stades d'achèvement suivants. قال لك بلا عندنا le coût unitaire, c'est-à-dire الا بغيت ننتج واحد المنتوج une unité راه تتكلفني 50 درهم ديال لا ماتيير بروميير و20 درهم ديال لور دو مان دوفر ديريكت وكتكلفني 30 درهم ديال لا شارج انديريكت دو برودكسيون. لي دوغري داشيفمون هما كيكونوا دي دوني كيتعطاوني. مثلا انا باش نبدا لا برودكسيون سا سوبوز انني جي كونسومي لا توتاليتي ديال لا ماتيير بروميير دونك جي كونسومي 100%، هذه ما فيهاش اشكال. بور لا مان دوفر جي كونسومي 70%. بور لا شارج انديريكت دو برودكسيون سي 50%. باردون تما راه كاينه 50%، دونك خصني نزيد واحد بورسونتاج.
الا رديتو البال في هذا لو طابلو عندي اونكور انيسيال وعندي اونكور فينال. اونكور انيسيال هي فاش كنبدا لا بيريود وكنقول فوالا هاد الانتاج اللي باقي ما كملش هذا كيتسمى اونكور انيسيال. الانتاج اللي باقي ما كملش وفي الاخر ديال لا بيريود كيتسمى اونكور فينال. هنا بالنسبه لهذا ليكزامبل اللي عطينا كانت عندي 100 اونيتي، جي اونطامي لا برودكسيون ديال 100 اونيتي وكانت عندي كوم اونكور انيسيال، وفي لا فان ديال لا بيريود كنت جي اونطامي 150 اونيتي كوم برودكسيون ولكن ما كملهاش وبالتالي ولات اونكور فينال ديال 150 اونيتي. دونك à partir ديال هاد les éléments je vais pouvoir calculer l'encours initial. اشنا هو l'encours initial؟ donc كناخد le nombre ديال les unités، شحال j'ai consommé، شحال je voulais produire 100، donc كندير 100 multiplié par وهنا كنبدا نخدم l'accumulation des charges ولكن كناخد la norme fois le pourcentage. بحال دابا مثلا غنبدا en cascade c'est-à-dire la matière première، donc درنا 100 عامل لكل شيء، donc غناخد 50 fois 100% plus 20 70% plus 30 fois 50%. غتعطيني 100 مضروبة في 79 اللي هي 7900 درهم. لا ميم شوز غادي نطبقها بور لونكور فينال. تما راه كاين اونكور فينال. دونك اونكور فينال، لونكور فينال شنو هو 150 اللي هو لا كونتيتي que je voulais produire ou là que j'ai commencé à produire à la fin de la période multiplié entre parenthèses شنو هو لو كو ديال هاد لا برودكسيون اللي عندي دابا. عندي 50 fois 100 plus 20 في 80 plus 30 fois 60 غتعطيني 150 fois 84 اللي هي 12600. دونك هذه هي لا ميثود ديال accumulation des charges. Pardon, par équivalent au coût de production. Par équivalent au coût de production. Donc, pour la méthode de l'accumulation de charges, عوض ما يعطيني le coût unitaire ou يعطيني le degré d'achèvement directement كيعطيني الحاصل كيقول لي voilà j'ai consommé مثلا 50 dirhams ديال la matière première, j'ai consommé 14 dirhams ديال la main d'œuvre directe, j'ai consommé 15 dirhams ديال la charge indirecte de production. Donc هنا فاش كيعطيني les chiffres بلا ما ندوز على طريق le degré d'achèvement كيتسمى la deuxième méthode اللي هي l'accumulation des charges. Bien sûr كنملتيبليها في le nombre ديال les unités programmées à produire باش نحصل على تكلفة ديال هذاك لونكور. الا كان عندي انيسيال الا كان عندي في لا فان ديال لا بيريود كيتسمى فينال. دونك سالينا مع لي زونكور هادشي اللي فيهم. غادي ندوزو ليفالواسيون ديال لي ديشي. وهنا هاد لي ديشي لي ريفو هادشي اللي كيطبق هاد لو شيما اللي كاين هنا تقدروا تتعاملوا به مع كاع لي سو برودوي. لي سو برودوي كاملين تحاولوا تتعاملوا معاهم عن طريق هاد ثلاثه ديال لي كا. دونك هادشي هاد لي ديشي لي ريفو ما غنبقاش نسميهم ديشي ريفو، غنسميهم دي برودوي ريزيدويل. دي برودوي ريزيدويل. دونك هاد لي برودوي ريزيدويل عندهم ثلاثه ديال لي كا نقدروا نتعاملوا معاهم عن طريق ثلاثه ديال الطرق. الطريقه الاولى هي انني غادي نعاود ندخلهم في لو كود ندخلهم في لا برودكسيون، وباش ندخلهم في لا برودكسيون خصني ندير لهم ان تريتمون. يا اما نقوم بعمليه الاجلاء ولا مثلا ديال التخلص منهم من لو سيت دو برودكسيون، يا اما غنقوم بالبيع ديال هاد لي برودوي ريزيدويل. دونك في الحاله ديال المعالجه اللي هو لو تريتمون غادي نعطي القيمه اللي غتعطى لهاد لو برودوي ريزيدويل راه هي لو كو دو برودكسيون. الا درت لهم ليليميناسيون او بيان لا ديتروي او بيان ديغاجي دو سيت غادي ندير نحسب لهم بشحال تقام عليا هاد العمليه ديال الاجلاء ولا ديال الهدم ولا التخلص منها من مكان الانتاج. الحاله الثالثه هي عمليه البيع، وهنا كنقولوا
évaluer au cours du marché. C'est-à-dire مثلا كيقول لك راه هذا المنتوج هذا راه القيمة ديالو كتساوي 50 درهم sur le marché. ولا مثلا كيقول لك غادي نعطيو القيمة ديالو اللي غتعطاه هي القيمة ديال لو كو دو برودكسيون. دونك هنا عطيتيه قيمة كياخذ القيمة ديال هذاك الشيء اللي عطيتيه ليه. ولكن إلا قمت بعملية البيع كنقص منها لي فري ديال لا فونت. لي فري دو لا فونت مثلا قال لي غادي نبيع ب 50 درهم ولكن عندي اون كوميسيون ديال 5 درهم. دونك غادي ناخذ لا روسيت نت ولا لو بري دو فونت نت اللي هو 50 موان 5 درهم اللي عطيتيني 45 درهم. دونك ان ديشي يقدر يكون خاضع ليه حاله وحده، خاضع لحاله وحده من هاد الثلاثه، خاضع لجوج ديال الحالات معا، ولا خاضع الحالات كله مع بعضياتهم. هنا كيف قلنا في الاول ديال لو كور قلنا سو سون دي زيليمون كوريكتيف، سادير غادي كوريجيو ليا لو كو دو برودكسيون ديالي. وبالتالي كنحط الطابلو ديالي ديال لو كو دو برودكسيون وكنجي في الاسفل ديالو كنضيف الخانات ديال على حساب الحالات اللي كيكونوا عندي. الا عندي لو تريتمون كندير لو كو دو تريتمون، الا عندي ليليميناسيون كندير ولا لا سوبريسيون كندير كو دو سوبريسيون ولا ديليميناسيون. الا عندي لا فونت ديك الساعه كنرد البال، فهذه هي اللي كنرد البال بزاف، خصني ما نزقلش ما ناخذش لو بري دو فونت بروت، خصني ناخذ لو بري دو فونت نت. دونك هنا هاد لي زيليمون اش العلاقه ديالهم مع لو كود برودكسيون، اشنو غادي كيفاش غيأثروا على هاد لو كود برودكسيون. دونك باش تعقلوا عليها مزيان هنا كنقول بلا لي زيليمون دو ميم ناتور s'ajoutent ou les éléments de nature différente تيتنقصوا se retranchent ولا sont déduits. Donc انا غناخذ لو كود برودكسيون سي اون شارج مع لو كود دو تريتمون دونك حتى هو شارج، دونك نضيفهم على بعضياتهم. Le coût de production charge مع le coût d'élimination ça هو charge يتضاف على بعضياته. ولكن la recette c'est un produit مع le coût de production charge, donc charge moins la recette nette. Donc des éléments de même nature غنضيفهم على بعضياتهم، des éléments de nature différente la dernière كتنقص من le premier. Donc le coût de production هو الاول، la recette جات هي الاخرى دونك كندير لها ناقص وكنخرج من الباب واسع. ردوا البال ملي يكون عندك لا روسيت نت خدموا بالاقواس باش ماشي تولي واخد نتايا عندك تطبيق مشكل في التطبيق ديال الاقواس، يعني ملي غترفع الاقواس يكون عندك مشكل في العمليه ويخسر لك لو كو دو برودكسيون نت ديالك. Donc dans les deux premiers cas le coût de traitement ou d'élimination est ajouté au coût de production du produit principal. En cas de vente, la recette nette est déduite du coût de production du produit principal. Donc, les déchets, les rebuts ou les produits résiduels, quand on face au coût de production, بهاد الطرق اللي قلنا. Donc, كنعتبروا النهار الأول بلا هاد لي برودوي ريزيدوال كيف قلنا النهار الأول ما عندهمش قيمة، وكياخدوا القيمة ديالهم عن طريق اللي سلكوا. دازو من le coût de traitement كنعطيه le coût de traitement، دازو من l'évaluation من l'élimination كنعطيهم l'élimination، دازو من l'évaluation ou bien la vente sur le marché كنعطيهم هذيك القيمة الأخرى. غير هو les deux premiers كيتضافوا le dernier كيتنقص من le coût de production باش نقدر نحصل على le coût de production net. Donc pour les déchets pardon pour les encours كاينه عندنا واحد لا فورمول اللي هي مهمه بزاف. دونك ملي كيكون عندي لو كو دو برودكسيون وعندي معاه لي زونكور كنقول كو دو برودكسيون اللي حسبت منه بالاولى سي ان كو دو برودكسيون دو لا بيريود، كنضيف عليه لو كو دو برودكسيون ديال لونكور انيسيال وكنقص منه لونكور فينال باش كنحصل في الاخير على لو كو دو برودكسيون دي برودوي اشفي، يعني اللي سالاو في هاد المده. ما كيهمنيش انا لو كود برودكسيون ديال لي زونكور، لي زونكور صافي عرفتو كنحيدو من لو كود برودكسيون دو لا بيريود. Donc à ce niveau là la présentation prend fin. Donc si vous avez des questions n'hésitez pas à les poser, vos questions sont
les bienvenus.